يا مساء الخير على الحلوين، bonsoir. وصفتنا اليوم علاجي لأمراض القلب، حق المدخنين، حق الشرايين المسكرة عندهم بالكبار السن أو حتى صغار السن، يعني عادي. الله يبعد عنكم الأمراض. قلاصين من الزنجبيل المقشر، قلاصين من الليمون الأخضر، وقلاصين من الثوم المقشر. نحتاج جدر ومي حار. راح نضيف بالجدر ثوم، الليمون، الزنجبيل المقشر، وكمية من الماء الحار لين يتغطى فوق الوصفة هذه. راح اغطيه بسرعة، ما راح افتح الغطاء لين يبرد، واضربه بالخلاط. بردت الخلطة، الحين راح اخلطها بالخلاط. راح اخلي قوامها مثل الهريس مع الماء. اعطاني هالقوام. راح احطه بالبرطمانات. عبينا البرطمانات وتحطينه بالثلاجة، وكل مقدار قفشة كبيرة قبل الغداء بنص ساعة ياكل قفشة، ولمدة شهرين أو أكثر على حسب شرايين المسكرة عنده. واللي مو حاب طعمه يحط نتفة عسل، أما اللي معاهم السكر لا يحطون عسل. ومثل ما قلت مقدار قفشة كبيرة، وبالعافية.